بتمنى جدا اجرب احساس الكرياتين وقد ايه الشعر بيكون مفرود، والحقيقة جربته في البيت بحوالي 7 جنيه بس. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد جدا. جديد عليا بصراحة، وجديد كمان على السيستم اللي انا ماشية بيه في القناة. انا بزهق جدا جدا من ان انا ادخل شانل واقعد اسمع مثلا وصفة، والوصفة دي تفضل تشرح كل التفاصيل بتاعة الحاجة اللي هي بتقدمها، وممكن اقعد 10 دقايق علشان اسمع الوصفة في الاخر خالص. فدي حاجة بتضايقني جدا، فقررت ان انا اعمل عكسها. انا مش هتكلم عن فوائد اي حاجة انا هقدمها، لكن هعمل ده قدامكم خطوة بخطوة، وهوريكم نتيجة على الطبيعة من غير اضافات، وهوريكم قد ايه انا فعلا جربتها معاكم. انا عملت فيديو قبل كده بشعري وهو مبلول، عمره ما كان بالنتيجة دي. فدي نتيجة الفيديو. طبعا انا خلصت الماسك اوريدي. ده ماسك بذور الكتان. علشان تعرفي ازاي انا عملت التجربة دي، شوفي الفيديو للاخر عشان تشوفي ازاي النتيجة دي توصلي لها انت كمان. في سحر، سحر فعلا بمعنى الكلمة. وحقيقي كنت اتمنى اصور شعري قبل وبعد، متخيلتش ان النتيجة هتطلع كده ابدا، بس الموضوع يستاهل. جربيه. ده شكل بذور الكتان يا بنات، جايبها من عند العطار زي ما قلت لكم بالظبط. لحظة واحدة عشان بيلزق. هو صغير جدا فبيلزق في الايدين قوي. بس هي الفكرة كلها ان هو يعني متوافر جدا. على فكرة دي كمية كبيرة، ده طبق مليان، واحنا مش هنحتاج اكتر من معلقتين او 3 معالق حسب الكمية اللي هتخرج منه. فانا حطيت 3 معالق بس، معلقة كبيرة زي دي مليانة. تمام. دلوقتي هزود المية. دي كوباية عادية اللي هي بتبقى الطويلة دي اللي احنا بنستخدمها في المية او في العصير. هزود منها ممكن كوبايتين. انا بعملها قدامكم عشان تشوفوا قد ايه انا يعني لسه دي اول فعلا مرة اجربها. بس هي قلب الدنيا، انا محتاجة اعرف نتيجتها فعلا حقيقية ولا اي كلام. دلوقتي هنحطها على النار وهنستنى، نفضل نقلب فيها كده كل شوية لغاية ما تغلي كويس قوي. هنسيبه يغلي لغاية ما نشوف المنظر ده كده، وهنبتدي بس نقلب شوية. هو بيلزق في تحت، فاحنا محتاجين نقلب كل شوية لغايه ما يغلي قوي كده ويبقى هلامي. هو لسه ما بقاش هلامي، لسه زي ما هي ميه، فهنسيبه يغلي شويه كتير. هقول لكم قد ايه. هصفيه في شراب كده، شراب فيليه عادي، بس طبعا مش هستخدم الشراب ده تاني. انا لبسته الطبق كده، وهدلق كل الكميه فيه كده زي ما انتم شايفين. وهو ده شكل الهلام اللي انا بتكلمكم عليه، انه هو هيكون هلامي جدا يعني. هنفضل بس ندوب كده بالمعلقه. بعد كده هنمسك الشراب نطلعه بره الطبق ونعصره. ده هيكون شكل الشراب بعد ما احط جواه بذور الكتان. طبعا هو سخن جدا فاكيد مش هنعمله دلوقتي. انا نزلت منه الكميه اللي نزلت منه اول ما صفيت. هستنى لما يبرد وهعمل زي ما وريتكم بنفس الحركه، باني اضغط من فوق كده لغايه تحت عشان كل الكميه اللي جواه دي تنزل. دلوقتي يا بنات هو بارد خالص، فانا هاخد الشراب كده اللي هو جواه كل بذور الكتان. اوريدي دي الحاجه اللي نزلت منه في الاول، وانا عشان انزل كل الكميه فانا هعمل كده. هنزل كده جامد وهدوس جامد قوي. طبعا في اصوات بتطلع عادي جدا. هو بينزل كل اللي فيه ده، شايفين قد ايه نزل؟ طبعا مش هتعرفوا تعملوا كده وهو سخن، فلازم تعملوا ده وهو بارد علشان تقدروا تمسكوه. الكميه اللي انا عاملاها دي هي بالظبط 3 معالق، منزله كميه هلام كبيره جدا. انا بضغط عليها جامد كده عشان تطلع كل اللي فيها. طبعا مفيش اي قماشه هتساعدنا ننزل كل ده غير الشراب اللي هو الشرابات الفيليه. كل ما تضغطي اكتر كل ما هيكون بينزل اكتر. بالظبط كده زي ما انتم شايفين الكميه بتنزل كبيره جدا. مشجعه جدا بصراحه ان الواحد يحطها يعني.
هكمل كل الباقي وهرجع لكم. ده يا بنات الشكل النهائي ليه، او دي هتبقى السمك الطبيعي اللي انا عايزه اوصل له. هو ده اللي انا وصلت له من العصر او من التصفيه اللي انا صفيتها. ويفضل طبعا تكوني بتحطي حاجه حوالين رقبتك، او بتلبسي تيشيرت مش هتكوني بتستخدميه كتير، علشان لو في اي حاجه وقعت منه ما تبقيش بتزعلي عليه. فانا ممكن هستخدم فوطه. ممكن تستخدمي اي حاجه، يعني اي حاجه تحطيها حوالين رقبتك. انا هستخدم فوطه كده، وهبتدي اوزع الهلام ده او الزلال ده على شعري زي ما هتشوفوا دلوقتي. جدا ما تنسوش بعد ما تحطوه انكم ببطن صوابعكم كده او بالجزء اللي من جوه ده تكونوا بتعملوا مساج لنفسكم لمده 10 او 15 دقيقه، يعني 10 دقايق او 15 دقيقه. ده بيكون مهم جدا عشان تنشيط الدوره الدمويه في شعركم. هستنى لمده ساعه وانا حاطه الماسك ده. لو شعرك مش دهني تقدري تحطي زيت زيتون او زيت الورد او زيت اللوز او زيت حتى جوز الهند. تقدروا تحتفظوا كمان بباقي الجزء اللي اتفضل علشان تقدروا تعملوه مرة تانية في الأسبوع زي ما اتفقنا. المفروض ان هو بيتعمل مرة أو مرتين في الأسبوع، وده يقدر يتحفظ في التلاجة لمدة أسبوع كويس جدا، مش هيجراله أي حاجة. مهم ان العلبة تكون مقفولة كويس. هقعد بيه ساعة زي ما اتفقت معاكم وهغسله وهوريكم نتيجة في الآخر. رجعت لكم يا بنات بعد ما شطفت شعري من الماسك. بأمانة ويعني لأول مرة في حياتي ألمس شعري بالنعومة دي. يعني أنا اتبسطت جدا بصراحة من التجربة، ويعني قررت يعني أستمر عليها جدا. ندمانة إن أنا ما صورتش شعري قبل وبعد، بس هو أحب أوريكم. بصوا شكل شعري من ورا. هو دايما مكسر من تحت. يعني انا عندي تمويجة الطبيعية في فيديو كنت وريت لكم شعري طبيعي، بس ان انا اخرج بعد ما اخلص شعري ويبقى بالنعومة دي، يعني ده ما حصلش قبل كده. ده شكل شعري. حقيقي شعري يعني كأنه فعلا معمول كرياتين. انا كنت مورياكم قبل كده في فيديو ان شعري مش بيطلع بالنعومة دي ابدا من الدش. يعني انا بس شطفته، انا حتى ما استخدمتش اي شامبو، وشعري مبلول. ما رضيتش اعمل زي اي حد بيعمل شعره سشوار او فير وبيطلع يقول ان دي نتيجة الماسك، لاني انا بجربه معاكو وبجربه عشانكو. فمهم عندي جدا انه فعلا تكونوا بتشوفوا حاجة حقيقية قدامكم. انا بتضايق جدا جدا من فكرة انه حد يعمل حاجة او ماسك او كده ويديني نتيجة او يقولي بس الماسك ويمشي. فعشان كده قررت ان انا اوريكم. حقيقي هو كأنه كرياتين طبيعي، فوائده كبيرة جدا جدا. اوميجا 3، فيتامين A و B و D. فدوروا واقروا بنفسكم، وبجد نصيحة تجربوه، لانه مفيش اي حاجة استخدمتها في حياتي ادتني نتيجة ان شعري يكون مفروض كده. يعني انا شعري مفروض كله، يعني لو جبت لكم شعري كله قدامكم كده مفيش حتى التمويجة الطبيعية بتاعته دي مش موجودة. ومش عشان مبلول، هو بالعكس، ده هو مبلول بيبقى متموج اكتر.
ده الطبيعي بتاعه يعني. فانا مبسوطه بصراحه بالتجربه. يعني بصوا، ابدا ابدا ده ما كانش الملمس بتاع شعري بعد الحمام. ف هي تجربة حلوة جدا. لو عجبتك الوصفة وعجبتك النتيجة دي وجربتيها، شيري الفيديو مع صحباتك علشان يقدروا هما كمان يستفيدوا. وما تنسيش لو أول مرة تشوفينا تدوسي على الزرار اللي بيكون مكتوب عليه اشتراك أو سبسكرايب اللي بيكون باللون الأحمر، وتفعلي خاصية الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة.